اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا. نبوء لك بنعمتك علينا، نبوء لك بذنوبنا، فاغفر لنا، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.